السلام عليكم. هذا الفيديو ان شاء الله كيف ما وعدتكم غندير الدرس ديال لي سوبجونكتيف. لي سوبجونكتيف حتى هو مود كيف ما الكونديسيونيل مود ولا امبيراتيف مود، دونك حتى هو مود بوحدو، وكل مود ممكن نلقاو فيه دي طون بيان سور. دابا السوبجونكتيف راه فيه لو بريزون وفيه حتى لو باسي، مي انا كيف ما شفتو في العنوان راه داير غير لو سوبجونكتيف بريزون حيتاش ما كتخدموش كاع بلو سوبجونكتيف باسي، سي جوست البريزون. داكشي علاش قلت بلا ما تعرفوه. المهم ما تزاد لكم طون واحد اخر خليكم في لو سوبجونكتيف بريزون. دونك اول حاجه شنو هو لو سوبجونكتيف؟ لو سوبجونكتيف هو واحد لو مود اللي كي اكسبريمي لنا سوا ان سوي، ان ديزير، بيان ان اوردر، ان دوت، ان كونساي، او لا واحد سوبوزيسيون. كيفاش؟ ملي كنبغي نكسبريمي ان سوي، شي حاجه تمنيتها، مثلا جو ديزير كو، او لا جو سويت كو، كنتمنى ان تكون عندي شي حاجه. ملي كتكسبريمي لو سوي غنستعملو سوبجونكتيف. او لا ملي كنبغي نعطي شي اوردر، شي واحد شي امر، il faut que مثلا خاصك دير شي حاجه. او لا ملي كيكون عندي واحد لو دوت، شي شك، مثلا جو دوت كنشك باللي مثلا. او لا ان كونساي، او لا اون سوبوزيسيون، نصيحه او لا شي اقتراح، جو بروبوز كو. غير باش تفهموا، راه ملي تنقول il faut، دابا مثلا هذا راه شي حاجه هادو دي زوردر، خاصكم ديروا الواجبات ديالكم. راه ماشي il faut هو اللي كيتصرف في السوبجونكتيف، نو، هذا اللي كيجي من مور كو. حيتاش باش تعرفوا ان السوبجونكتيف راه دائما كيجي من مور لا بروبوزيسيون سوبوردوني اللي هي كو او لا كوا. غير نتوما دابا كتشوفوا غير كو غالبا، سوا كو سوا كوا. دونك راه ماشي il faut هو اللي مصرف في السوبجونكتيف، نو، اللي كيجي من موراه هادشي اللي بغيت نامرك به او اللي بغيت نتمناه. راه ماشي جو سويت هو اللي كنصرفو في الكونديسيون السوبجونكتيف، راه كنقولو جو سويت كو اتر مثلا شي حاجه هو اللي غتصرفو فياش في السوبجونكتيف. مثلا جو سويت كو جو سوا مثلا ان بيلوت، كنتمنى انني نولي بيلوت. دونك راه ماشي جو سويت هو اللي كنصرفوه، ولكن داكشي اللي كتمنى انك توليه هو اللي كتصرفو في السوبجونكتيف. دونك بحال دابا هنايا il faut، ياك ماشي هو اللي صرفنا في السوبجونكتيف، مي اللي كيجي من مور كو هو اللي كنصرفوه في السوبجونكتيف. فيما تكون كو قدامها كتصرف فياش في السوبجونكتيف. الاستعمالات ديال السوبجونكتيف ياك فين غنشوفوهم بالضبط؟ في الدرس الجاي ان شاء الله بالضبط غادي نعرفوا فوقاش نستعملوا السوبجونكتيف. في هذا الدرس ركزوا اكثر على كيفاش تصرفوا في السوبجونكتيف، هذا هو الاهم. هنا عندي جو فاسيي، هذا سي لو فيرب فير في السوبجونكتيف، فو ديفوار. نشوفوا دابا كيفاش كنصرفوا في السوبجونكتيف. حاجه زوينه في السوبجونكتيف انه كاع لي طون غنحيدو منهم بيان سور غير ماشي كاع لي طون، كاع لي جروب دو فيرب باستثناء لو فيرب اتر ولو فيرب افوار عندهم الميم تيرمينيزون. كاع لي طون عندهم لي ميم تيرمينيزون. بحال دابا الا خدينا بروميير جروب كاملين كيساليو ب او، او اس، او، اي او ان اس، اي او زد، او ان تي. لا تروازيام جروب حتى هما الميم شوز، كيف ما كان هاد لو فيرب سوا كيسالي ب اي ار بحال بارتير، سوا كيسالي ب او اي ار بحال فولوار، كلهم نفس الحاجه غيساليو بياش ب او، او اس، او، اي او ان اس، اي او زد، او ان تي. عندك حاله وحده في لي فيرب دو دوزيام جروب، في لي فيرب دو دوزيام جروب تيرمينيزون كتكون اس اس عاد او، تنزيد ضروري ديك اس اس عاد كندير او اس. غندير قدامكم هنا اكزومبلات بحال دابا مثلا بحال دابا مثلا غادي ناخدو لو فيرب مارشي، غناخدو فيرب دو بروميير جروب لو فيرب مارشي. اشنو كندير لو فيرب مارشي؟ باش تعرفوا اول حاجه قبل من لي برونون بيرسونيل ضروري كديروا هاد كو، ضروري حيت كو هي اللي كتميز لنا راه هذاك سوبجونكتيف ماشي بريزون، هو اللي كيفرق ما بين سوبجونكتيف ماشي بريزون. دونك غندير كو جوست غندير كو جو مثلا. لو فيرب مارشي شنو غندير؟ كنسوبريمي ليه تيرمينوزون اللي هما الاو ار ياك، وابخي غنزيد تيرمينوزون ديال السوبجونكتيف اللي هما شنو هما او، او اس. بالنسبه للجو غندير او. مثلا تو غادي ندير كو تو، نفس الحاجه مارش غنحيد تيرمينيزون اللي هما او ار وغنزيد تيرمينيزون ديال السوبجونكتيف اللي هما او اس وانا غاديه.
un verbe de deuxième groupe. Le cas ديال شي verbe de deuxième groupe. Par exemple, ناخذ شي verbe de deuxième groupe. Finir مثلا. Finir. غنقول مثلا que je واخا شنو هما التيرمينيزون ديال فينير هما اي ار دونك كنسوبريمي هاد لو اي ار غادي نكتب كو جو فين غنسوبريمي الاي ار وابخي غنزيد التيرمينيزون شنو هما اي اس اس او بالنسبه لجو وانا غاديه اي اس اس او اس بالنسبه لتي il اي اس اس او نو اي اس اس اي او ان اس عقلوا في نوفو راه كيتزاد هنايا واحد لو اي هنا ما كيتزاد والو تتبقى او ان تي بالنسبه للفيرب دو تروازيام جروب ياك ماشي كاملين كيمشيو على نفس القاعده كاينين شي وحدين اللي كسبيسيال كيتبدلوا كومبليتمون كيتبدلوا كليا ولكن انا نعطيك واحد القاعده بالنسبه للفيرب دو تروازيام جروب نعطيكم تمشيو على واحد القاعده بالنسبه للفيرب دو تروازيام جروب عندي واحد القاعده اللي تجيكم صراحه سهله انكم تخدموا بها بحال دابا مثلا غادي ناخذ لو فيرب بارتير ولا ناخذ شي فيرب واحد اخر ناخذ شي مشكل ناخذ بارتير واخا انا بغيت نصرف لو فيرب بارتير فاياش في السبجونكتيف دونك غادي ندير كو ضروري كو جو ياك اشنو كنحط كنمشيو نصرفوا لو فيرب بارتير مع il avec s مع il avec s فايش في le présent de l'indicatif le verbe partir مع il avec s شنو هو il part بحال هكا انت بحال هكا مع البريزون اشنو كنشد غير لو راديكال بلا او ان تي كناخذ غير هاد لو راديكال هذا بلا تيرمينيزون كنحطو كو جو بار ياك وديك الساعات غنزيد تيرمينيزون اللي هما ديال السبجونكتيف اللي هما او اس ان تي هذه بالنسبه لكاع لي فيرب دو تروازيام جروب اي فيرب دو تروازيام جروب خديتوه وبغيتو وبغيتو تصرفوا في السبجونكتيف بريزون خذوه صرفوه مع il avec s فايش au présent de l'indicatif au présent de l'indicatif ياك وخذوا لو راديكال جوست لو راديكال بلا تيرمينيزون ابري نتوما تقولوا التيرمينيزون ديالكم que je parte que tu partes es que nous partions ions que vous partiez iez qu'ils partent ent c'est bon هذا بالنسبه لكاع لي فيرب دو تروازيام جروب كاينين شي فيربات اللي شويه اكسبسيون بحال عندك لو فيرب مثلا فار كيتبدل كومبليتمون الا بقيتو عاقلين كي شفتو فار ولا فاس ماشي كاع الا شديتو فار ودرتو مع ال افيك اس في البريزون راه هو فون دونك كيتبدل توا كومبليتمون كاينين دي فيرب اللي كيتبدلوا بحال لو فيرب سافوار كيولي كو جو ساش هادو ضروري تحفظوهم راه قلالين دونك خاصكم تحفظوهم بقى لنا لوكسيليير اتروافوار بالنسبه لوكسيليير اتروافوار حتى هما كيتبدلوا كومبليتمون كيولي لو فيرب افوار اي تيرمينيزون راهما هادوك او اس تي هنا كيولي y o n s y e z e n t que j'ai que tu es qu'il est que nous ayons que vous ayez qu'ils aient le verbe être كيولي هو soit que je sois que tu sois que nous qu'il soit que nous soyons que vous soyez qu'il soit donc le verbe avoir ou être خاصهم يتحفظوا وكاينين دي فيرب اخرين اللي كيتبدلوا بحال لو فيرب faire بعدا كاين لو فيرب aller تيتبدل كيولي جي tu es كيتبدل بيان سور تيرمينيزون دائما او اس او يو ان اس يو زد ان تي ما كيتغيروش مي لو راديكال كيتبدل بحال aller غيولي كو جي لو فيرب faire غيولي فاس لو فيرب prendre كيولي prendre اصلا هذا ما كيتبدلش لو فيرب prendre هذا ما كيتبدلش اصلا il avec s راه هي prendre نفسها savoir كيتبدل كيولي كو sache pouvoir كيتبدل كيولي puisse صافي هادشي اللي كيتبدل vouloir حتى كيتبدل كيولي veuille
هذا ما كاينش سي بون. المهم هذا هو الدرس ديال اليوم. ما فيه صراحه والو. اكيد خاصكم تعرفوا حاجه وحده هي كيفاش تصرفوا في السبجونكتيف. انا عاود ندير لكم ان ريزومي. قلنا الفيرب اتر و افوار عندهم التصريف ديالهم بوحدهم. بالنسبه للفيرب دو بريمير جروب او لا دو دوزيام جروب او لا تروازيام جروب ميم تيرمينيزون او اس او يو ان اس يو زد او ان تي. لي فيرب دو بريمير جروب كنحيدو لهم غير او ار وكنزيدو تيرمينيزون. لي فيرب دو دوزيام جروب كنحيدو لهم اي ار وكنزيدو واحد الحاجه اللي هي اي اس اس ياك. و لي فيرب دو تروازيام جروب كناخدو لو راديكال ديال لو فيرب او بريزون مع il افيك اس كنصرفوه مع il افيك اس ياك. وكناخدو غير لو راديكال بلا تيرمينيزون حنا كنزيدو التيرمينيزون ديالنا ديال لو سبجونكتيف بريزون. دونك هذا هو الدرس. وكاينين شي وحدين اللي قلت لكم في التروازيام جروب اللي كيتبدلوا كومبليتمون ساهل لينا تحفظوهم. كاين لي فيرب الي لو فيرب فولوار لو فيرب aller vouloir لو فيرب savoir لو فيرب pouvoir. هادو هما اللي اساسيين تحفظوا يعني 5 ديال لي فيرب اللي غادي تحفظوا. اما الاخرين غير قواعد وغادي تطبقوهم صافي. كنتمنى ان الدرس ديال اليوم يكون باين. وإلا كان باقي شي تساؤل خليوه ليا. وكاقتراح لهاد لا فيديو عندي لكم هاد السيت ديال لي غوليا صراحه زوين. فيه لي زيكزارسيس ديال سبجونكتيف يعني اون فوا تفهموا الدرس خدموا لي التمارين وملي غتساليو اكيد كاينه لا فيريفيكاسيون ديال لي ريبونس ديالكم يعني غادي يشوفوا لكم صح ولا خطا. وكاين حتى هذا حتى هو فيه الفيريفيكاسيون. هيا عندكم هنا الكوريكسيون يعني جيسبر انكم اون فوا تساليو لا فيديو ديال سبجونكتيف تخدموا هاد لي زيكزارسيس. وغادي نخلي لكم لو لين ديال هاد جوج ديال لي سيت غادي نخليه لكم في لا بواط دانفو.